الرحمن الرحيم. اهلا بكم في فيديو جديد على قناتكم فنون صيد الاسماك مع بيبو. النهارده هنوريكم طريقه ازاي نغير دبل البوصه. وعندنا بوصه جت فيها مشكله، بوصه مكنه 4 متر ونص فيها مشكله. البوصه اهي دي مشكلتها. بصوا البوصه لما تيجي تتفتح البوصه طلعت، العقله طلعت من البوصه. طبعا احنا عشان نعالج المشكله دي بدل ما توديها مثلا لحد ويقول لك مثلا هاخد منك 50 60 جنيه، انا لسه هفك الدبل ولسه هركبها، فاحنا هنعملوها بطريقه سهله وبسيطه وقويه ومش هتتعبك في حاجه، عشان نعالج العيب اللي في البوصه ده. بدل البوصه ما تترمي وبدل ما وانت بتشوح بالبوصه البوصه تتكسر منك. طبعا مش هتكون مفتوحه على الاخر، هتبقى فيها بوش وتطلع منك وتتعبك بعد كده، او ممكن البوصه تتكسر. فاحنا هنغيرها وهنعدلها بطريقه بسيطه جدا. احنا هنجيب شمعة اهي، شمعة. هنبدأ الأول نسخن على الدبل. طبعا عشان الدبل دي معمولة بأمير أو مادة زي الأمير كده بتيجي من المصنع، فلازم نسخن على الدبل. فاحنا هنسخن عليها بالراحة. هنسخن عليه وبحتة قماشة صغيرة اهي. الدبلة اتشالت، ادي أول دبلة اهي الدبلة. نيجي نشيل اللي وراها. طبعا احنا عشان نعمل العيب ده لازم نفور الدبل دي كلها. وادي الدبلة التانية اهي اهي دبل. نيجي اللي وراها اهي، نيجي نسخن على دي. طبعا النار لما تيجي تسخن على الدبلة الأمير بيحل اهي زي ما انتم شايفين. سهلة جدا على فكرة، مش محتاجة يعني تعب، مش محتاجة تودي البوصة لحد ويقول لك كاني وماني وفتحة ونصبة ياخد منك فلوس على الفاضي. حاجات سهلة تعملها في البيت عندك. ولو عايز تغير الدبل بنفس الطريقة دي بتجيب طقم الدبل، وهوريكم دلوقتي لما اخلص البوصة هركب الدبل ازاي. كل الحاجات دي معظم في صيادين كتير بتعمل الحاجات دي بايديها، وفي صيادين بقى في ناس مبتدئه او كده فما بتعرفش. فالحاجه المفروض انت بقى، انا قلت لكم كذا مره في الفيديوهات، عود نفسك عدتك الحاجه ايدك فيها على طول. وعدتك انت ايه، اعمل عدتك بنفسك واعمل حاجتك بنفسك، مخليش حد يعملها لك. الا اذا بقى ايه حاجه يعني خلاص يعني انت مش هتعرف تعملها، بلاش وديها مثلا لحد يعملها لك بتاع صيانه او كده يعني. دي طريقه سهله. اقل دبله دلوقتي بتتغير بكام على فكره؟ بتغير مثلا 7 8 جنيه اقل حاجه، اقل حاجه. وانت ليه يعني؟ طب ما انت تجيب طقم الدبل وانت تغيره بنفسك. في عيب كده في العود زي كده احنا نعمله بايدينا احسن في البيت وبطريقه سهله. وهوريكم بعد كده ازاي بقى نبقى نصبرس العيدان اليد، نصبرس البوص المكن. بوص المكن بيتصبرس على فكره. في كل الحاجات ديت يعني حاجه تفيدك انت، حاجه لعدتك يعني. بدل ما تجيب مثلا عود يد وبعد كده تكسره وبعد كده تدوخ على عقله وتلاقي العقله بقد كده وبتاع مش عارف ايه، لا الحاجات ديت بايدك كده. احنا خلصنا، فكينا الدبل اهي زي ما انتم شايفين. الدبل كلها اتفكت تمام كده. هنبدا نفك الكعب بتاعها. طبعا المشكله عندنا احنا في اخر عقله. لو المشكله دي كانت في عقله من اللي قدام ما كانش ليه لازمه بقى هنفك الدبل دي كلها. فاحنا احنا قصتنا كلها مع اخر عقله. هنطلع العقل دي اهي نركنها على جنب، وهي دي العقله دي اللي فيها المشكله اهي.
دي اللي فيها المشكله. بص العقله بتطلع اهي، هي دي اللي فيها المشكله. فاحنا هنعمل ايه بقى؟ الكنه دي برضه على جنب. هنيجي على ده اخر العقله، اخر العقله. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب امير ورقه نتيجه، هنيجي عند العقله من الاخر، نيجي ماشيين عليها ايه؟ الامير كده اهو، اهو كده اهو. تمام. وهنجيب ورقه النتيجه، هنتنيها تانيتين اهو. ونعمل ايه بقى عشان الامير ده ما يكلكعش مني؟ هنيجي عاملين كده كده. احنا ايه عملنا؟ ايه عملنا؟ طبقه. هنركن الامير بتاعنا هنا الورقه، يفضل يكون امير نوع كويس. طبعا هو بياخد مده عشان ينشف، مش الامير يكون طري واحط العقله في الكعب بتاع البوصه الاقي الامير مسك في الكعب وخلاص اتحشرت العقله وباظت على كده، ومش هينفع تسخن عليها طبعا. تمام اهو، بدأ ينشف معايا اهو اهو. تمام كده. احنا عملنا ايه؟ عملنا طبقه. خلصنا الطبقه الاولانيه دي. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب الكعب، ما تكتروش امير عشان لو كترت امير هنا وكلكعت هتلب، هتعمل بوش جامد تحت. احنا هنحط العقله، العقله اهي ما بتطلعش ولا فيها بوش ولا فيها اي حاجه. طريقه سهله جدا وبسيطه ومش هتتعبك. اهي العقله اهي، اهي العقله اهي، والعقله كامله اهي. تمام. يبقى احنا كده بطريقه سهله، لا تعبنا ولا ودينا البوصه لحد قعدت عنده يومين ثلاثه وقال لك هاخد 50 60 جنيه على البوصه. شويه امير صغيرين. ولو عملت العقله وطلعت منك ديت، احنا عملناها طبقه واحده اهي، ومسيناها بورقه النتيجه بالراحه، بحيث نسويها عشان تبقى ماشيه مع ايه؟ ماشيه مع العقله، ما تطلعش منك. لقيتها طلعت منك ولقيت دوت العقله اقل من الكعب، لا دي هتديها طبقه تانية وهتعمل نفس الطريقه وهتمسها ايه؟ بالراحه. هنرجع بقى ايه؟ خلاص احنا ركبنا الكعب اهو، العقله. هنيجي مدخلين بقيه البوصه اهي، هنقفله الكعب بتاعنا. تمام كده خلصنا، ما خدتش في ايدينا دقايق. نيجي بقى ايه؟ الدبل بتاعتنا، الدبل اللي احنا خلعناها اهي. هننضف بس دبلنا كده. نعمل ايه بقى؟ نجيب الامير بتاعنا عادي كده اهي، البوصه. نجيب الامير بتاعنا، هنيجي عند عقله عقله، نقطه امير صغيره اهو، نقطه صغيره اهو. نبلوب اول حاجه، راكب، لا اسف. وعشان شغال اصلا بسرعه عشان انا مطولش الفيديو عليكم، هنيجي اخر عقله، اخر واحده. ما تكترش امير، مش بكتره. تمام اهي. واخر واحده اهي اهي. تمام ركبت.
اول واحده. هنيجي على اللي بعد منها على طول، نيجي برضو اهو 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 اهي، يعني واحده. لما تجيب الطقم الجديد ركبه كأنه طقم جديد لسه جاي. هيكون في مقاس مثلا واسع سنه، اعمل له صبرصه بالخيط، الخيط مش النايلون. هنيجي التالتة، وبنمسح عشان الأمير ما يلزقش العقد في بعضها. نيجي اللي وراها يا دوبك يا جماعة، بس مسحة أمير عشان يلزق بس أهي. البوز ده بتبقى عقله كتير. ونمسح تاني. حاجتك اما تعملها انت في البيت بيبقى اضمن. فاضل معانا اللبلوب، ومعانا اللي تحت اللبلوب برضو نسته صغيرة اهي. نمسح، مكسلوش الحاجات ديت، حاجات اللبلوب برضو عن نقطة أمير، نقطة صغيرة يا جماعة زي ما اتفقنا. وادي اللبلوب، نمسح كده. ايه البوصة رجعت زي ما كانت اهو، ما بتطلعش جامدة خلاص، والدبل كلها راكبة زي ما هي. الدبل ما اتهنتش، زي ما هي، لا دبلة اتقطمت اهو، لا دبلة اتقطمت ولا دبلة بتطلع ولا اي حاجة. طريقة بسيطة وسهلة وما تكلفش نفسك، متخليش حد يتحكم فيك. الحاجة اللي هي ضرورية قوي، اللي انت خلاص هتغلب فيها ومش هتعرف تعملها، لا يبقى انت ايه، وديها لحد يعملها. بس انا قلت ايه اعرفكم الطريقة دي مشكلة هتقابلك في بوص، ممكن بوص يجيلك. على فكرة يا جماعة البوصة دي كانت بتاعتي، انا بعتها ورجعت لي بالعيب ده، وغيرت لصاحبها البوصة. ده مش عيب اللي انا اقول كده يعني، دي امانة عليا وواجب عليا. فاللي انا بعت له البوصة رجعها لي بالعيب ده. قال لي يا ايهاب انا بفتح البوصة لقيتها بفتحها بفردها لقيتها بتفتح، وده كان عيب مني انا، اللي المفروض انا كنت وانا بجرب شغلي عند المستورد او عند التاجر، فانا عدت عليا دي معلش، وغيرت له البوصه واتاسفت له. فانا قلت عملي وعلى الشغل اللي عندي، ما جبت لكمش شغل من حد تاني، لا الشغل اللي كان عندي، وعملت البوصه والبوصه رجعت زي ما كانت. بس طبعا عمرها ما هتتباع جديده، هتطلع خلاص مستعمله، مع ان هو ما اشتغلش بالبوصه بس هتطلع مستعمله. دي امانه، ولازم الواحد يراعي ربنا في كل حاجه. حبيت اوريكم الفيديو ده، وان شاء الله الناس اللي طلبت مني الفيديو بتاع تمليح الطعوم والكلام هعمله، والله هعمله. بس انا مستني بس اجمع كذا نوع طعم عشان يبقى قدامكم على الطبيعه بالكلام كده. لا ممكن ما تستوعبش مني يعني، ممكن انا اقعد اتكلم انت مش هتستوعب مني، لكن ان شاء الله باذن الله هجيب لكم كذا نوع طعوم. في طعوم هتتملح، وطريقه في طعوم انت تعيشها ازاي، زي المشرشر والاسماعيلاوي والقراص والحاجات دي، ودود النار، دود البحر. الحاجات دي هعرفك برضو تعيشها ازاي، وبتعيش معاك مده قد ايه، والجمبري الحي والحاجات دي كلها ان شاء الله هوضحها لكم واحده واحده كده. انا بشكر كل الناس. انا القناه ما كملتش شهرين بفضل الله رب العالمين، داخل على 500 مشترك. كل ال 500 مشترك دول على دماغي من فوق. انتوا اللي بتزقوني لقدام، انتوا اللي بتخلوني بتشجعوني، بتخلوني اعمل، انتوا اللي بتخلوني اجيب بضاعه وانزلها واعرضها. كل واحد دخل عامل اشتراك وعامل اعجاب وعامل تعليق، انتوا كلكم ناس 10 على 10 على دماغي. الناس اللي دخلت اتفرجت عشان بشوف نسبة المشاهدات من بره كانوا مش مشتركين يعني، عدوا ال 15,000 وشوية. برضه على دماغي من فوق، حتى لو ما اشتركتش انا مش شجبرك ان انت تشترك، انا بقدم محتوى. المحتوى بتاعي لو عجبك اشترك،
ما عجبكش المحتوى على دماغي من فوق وشرفتني، ويكفيني ان انت حضرتك دوست على الفيديو بتاعي ودخلت اتفرجت عليه. انا مش هقول اكتر من كده، مش هقول لك كل فيديو اشترك واعمل لايك ومش عارف ايه وشير الفيديو. انا مش هقول لك الكلام ده كله في فيديوهاتي كلها، وده عهد عليا. عجبك المحتوى اللي انا بقدمه اشترك، ما عجبكش المحتوى ما تشتركش. وبرده على دماغي من فوق، عمري ما اقول لك حاجه. وان شاء الله استنوني في فيديوهات جديده. اخوكم وهاب ابو مريم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.